وي اذا حبسنا هنا موان 17 على 0 فوا راسين 3 بلس 1 اذا موان 17 sur 0 c'est une forme indéterminée. اوكي puisque c'est une forme indéterminée عطاتني 0 لتحت كنقلب على الزيرو فين كاين شكون اللي تسبب في الظهور ديال هذا الصفر. اذا الصفر فين تسبب لي الظهور ديالو فين اذا x موان 3 اس 2 هي اللي عطاتني هذا الزيرو. خاصني نمشي ندرس الاشاره ديال هذا الزيرو واش هو 0 بلس ولا 0 موان يعني نمشي ندرس الاشاره ديال هذاك اللي تسبب في الظهور ديالو اللي هو x موان 3 اس 2 كي داير x موان 3 اس 2 شي حاجه اس 2 يعني توجور بوزيتيف توجور اس 2 توجور بوزيتيف. اذا هذا الزيرو كي داير سي 0 بلس حنا عرفنا الزيرو كي داير سي 0 بلس. اوكي اذا نديروها الو بويسكو بما ان x موان 3 au carré أكبر من الصفر quel que soit x appartient à R alors limite x envers 3 vient moins 2x au carré plus 1 sur x moins 3 aussi 2 fois racine de x plus 1 égale à quoi? Égale moins 17 sur 0 plus fois racine 3 plus 1. دابا ما درتش زيرو درت 0 بلس حيت هذا اللي تسبب في الظهور ديال الزيرو اللي هو x moins 3 au carré il est toujours positif. اذا هذاك الزيرو ماشي 0 موان غادي يكون 0 بلس صافي. دابا خاصنا نحسبوا هذه عدد سالب الا قسمت عدد مقسم على زيرو كيعطيني لانفيني. دابا على حسب الاشاره ديال ذاك العدد ولا على حسب الاشاره ديال ذاك الزيرو. اذا ناقص 17 عدد سالب مقسوم على 0 بلس اذا شي حاجه سالبه مقسوم على شي حاجه موجبه غادي تعطيني شي حاجه سالبه. وانا قلت لك الا قسمتي على 0 تعطيني لانفيني بصفه عامه لانفيني سواء بلس لانفيني ولا موان لانفيني. دابا عدد سالب مقسوم على 0 بلس غتعطيني موان لانفيني صافي. اذا تعطينا موان لانفيني. اذا هذه شحال موان لانفيني كل ناقص 17 مقسوم على 0 بلس سي موان لانفيني. موان لانفيني يعني كلها موان لانفيني مضروبه في عدد موجب. هذا كله عدد موجب. موان لانفيني مضروبه في عدد موجب سي موان لانفيني. اوكي إذا هذه الكمالة ديال لا كيسيون 2. لا ديرنيير كيسيون باش نساليو هاد ليكزارسيس باه نديتيرميني لي ليميت aux bornes du domaine de définition de la fonction H. إذا ندير لا ديرنيير كيسيون في هذا التمرين. إذا شنو عطاني هنا؟ ديتيرميني هضرنا على اف هضرنا على جي حسبناها في لا كيسيون 1 كيسيون 2 كيسيون 3 غادي يهتم بلا فونكسيون اش. قال لك او بورن كالكولي ولا ديتيرميني لي ليميت او بورن دو دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اش. يعني في المحدات ديال مجموعه التعريف دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون اش. إذا شنو هو لو دومين دو ديفينيسيون دو اش باش عاد نقول لك شنو هما لي بورن اللي عندي. إذا دي دو اش شنو هي دي دو اش؟ دي دو اش خاصها تكون عندي x appartient à R tel que المقام حيت عندي مقام تما المقام خاصو يكون كيخالف زيرو. المقام اللي هو x مضروبه في x ناقص جوج خاصها تكون كتخالف زيرو حيت المقام ما يمكنليش يكون كيساوي زيرو. هنا عندي x مضروبه في x موان 2 خاصها تكون كتخالف زيرو. إذا شنو؟ إذا x appartient à R tel que شوف هنا ملي كتكون عندك شي حاجه مضروبه في شي حاجه كتساوي زيرو. هذه قاعده اش كتقول لك؟ كتقول لك بان هذه كتساوي زيرو و هذه كتساوي زيرو. هذه قاعده كنعرفوها هذه تساوي اذا كانت تساوي. دابا انا عندي شي حاجه مضروبه في شي حاجه كتخالف زيرو. العكس تخالف العكس لو كونترير لا نيغاسيون النفي. قريتو في لا لوجيك النفي شي حاجه مضروبه في شي حاجه كتخالف زيرو يعني سوا هذه كتخالف زيرو ماشي او اي هذه كتخالف زيرو بلاصه او كتولي اي. في المعادله اللي كانت تعادل كنديروا او
إلا كانت تخالف كنديرو أي. دابا هنا شنو عندي شي حاجة مضروبة في شي حاجة كتخالف زيرو، يعني سوا إكس كتخالف زيرو أي إكس موان دو كتخالف زيرو. يعني شنو إكس أبارتيان أ تيل كو إكس كتخالف زيرو أي إكس كتخالف جوج موان دو جيبها بجهة أخرى. إذا جميع الأعداد الحقيقية صوف تيل كو بحيث إكس ما خاصهاش تساوي زيرو وما خاصهاش تساوي جوج. إذا أ كاملة نحيد منها زيرو ونحيد منها جوج. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ مجموعة التعريف هي من موان انفيني حتى زيرو ما داخلش، اتحاد نستمر من زيرو حتى دو ما داخلش، اتحاد نستمر من دو حتى بلوس لانفيني. هذه ار كامله في مجموعه التعريف هي ار كامله، لونسومبل ار كامله، حيد منها غير الصفر وجوج، يعني من موان انفيني حتى الصفر ما داخلش، ونستمر من الصفر ما داخلش حتى الجوج، ونستمر كذلك من جوج حتى بلوس لانفيني. بحال درتي بحال هكا، هذه هي موان انفيني بلوس لانفيني، هذه هي ار كامله. ها زيرو ما داخلش، هادو ما داخلش، هادو ما داخلينش، مجموعه كامله من مجموعه الحلول. هذه مجموعه التعريف كلها حيد غير زيرو ودو. إذا شنو مجموعة التعريف بغيت نكتبها سو فورم دانترفال. إذا موان انفيني حتى لزيرو ما داخلش، ومن زيرو حتى لدو ما داخلش، ومن دو كذلك ما داخلش حتى بلوس لانفيني. 3 بارتي كاينين، بروميير بارتي، دوزيام بارتي، تروازيام بارتي. 3 انترفال 1 2 3 اونيون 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 اونيون، اتحاد اتحاد. إذا هذه هي مجموعة التعريف ديال درنا اش. حنا لقينا أول حاجة خاصك تحسب هو لو دومين دو ديفينيسيون. إذا شنو لقينا في الدومين دو ديفينيسيون باش نكتبوه تنحتاجوه، ندير دو اش ايكال موان انفيني زيرو اتحاد زيرو دو اتحاد دو بلوس لانفيني. اوكي، شنو هما لي بورن؟ دابا مجموعة التعريف كتبان لك هاي، من مجموعة التعريف يبان لك لي بورن، شنو هما لي ليميت اللي خاصك تمشي تحسب، شنو هما النهايات اللي خاصك تمشي تحسب. تعرف هاد الدالة اش شحال عندها من النهاية، شحال خاصك تحسب لها من النهاية، غير من مجموعة التعريف، تري امبورطون هنا. كاينة لي بورن هما المحدات، هما الحدود. كاين موان انفيني، كاين زيرو، هنا فين اين زيرو هنا؟ واش زيرو اغوش ولا زيرو ادغوات؟ شنو الجزء اللي داخل في المجال هنا؟ هنا زيرو اغوش، زيرو من اليسار. وكاين زيرو هنا فين؟ زيرو ادغوات. وكاين شكون؟ دو اغوش ولا ادغوات، حيت مفتوح المجال مفتوح. اذا دو ما داخلاش، شنو كاين هنا؟ دو اغوش. وكاين هنا عاوتاني شنو؟ دو ها هو المجال، دو اتوا دو ادغوات. وكاين شكون؟ بلوس لانفيني. نعاودوه، كاين موان انفيني، كاين زيرو هنا اغوش، كاين زيرو ادغوات، كاين دو اغوش، دو ادغوات، وكاين بلوس لانفيني. كاين السد الأول، السد ديال لي ليميت. اوكي، السد ديال لي ليميت. يلا نبداو بوحده بوحده. اول ليميت نشوفوها اللي سهله، بيسكو قالت لي حدوديه مقسومه على حدوديه هي موان انفيني و بلوس لانفيني. باش نصوبو الليميت ديال اش دو اكس quand x tend vers moins l'infini. C'est limite quand x tend vers moins l'infini, il y a h de x, il y a moins 3x plus 1 sur x fois x moins 2 égale. نشرح هذه ماشي بان لي اكبر اس على اكبر اس. x tend vers moins l'infini, de limite quand x tend vers moins l'infini, il y a moins 3x plus 1 sur x fois x c'est x au carré moins 2x. نشرح هذه. ناخذ اكبر اس على اكبر اس، سي ليميت كون اكس تون فيغ موان انفيني، اكبر اس الفوق هو موان 3 اكس، اكبر اس لتحت هو اكس اس 2. نختزلو الاكس من الفوق من التحت، اذا تبقى لي ليميت اكس تون فيغ موان انفيني ديال موان 3 فوق سور اكس، ديال موان 3 سور اكس. اختزلت الاكس من الفوق بالاكس من التحت، بقات لي موان 3 الفوق، بقات لي اكس لتحت. دابا نعوض اكس نعوضها بموان انفيني، إذا هي موان انفيني، موان 3 سور موان انفيني، العدد المقسوم على الانفيني هو 0. إذا موان 3 سور موان انفيني سي 0. نفس الشيء ليميت h de x quand x tend vers هاد المرة بلوس لانفيني، سي ليميت x tend vers بلوس لانفيني ديال موان 3x
plus 1 sur x fois x moins 2 égale limite x tend vers plus l'infini, taillon chape moins 3x plus 1, x au carré moins 2x. ناخذ أكبر أس على أكبر أس limite x tend vers plus l'infini moins 3x sur x au carré. نختزل تبقى لي limite quand x tend vers plus l'infini de moins 3 sur x. نعوض x plus l'infini moins 3 sur plus l'infini aussi 0. عدد مقسوم على l'infini c'est 0 toujours. Ok. هادو لي ليميت هادو لي دو ليميت حدا في موان l'infini والاخرى بلوس l'infini. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ نشوف الليميت en 0 à gauche en 0 à droite. لي دو ليميت نبدا بوحده فيهم. نبدا ب 0 à gauche. إذا limite de h de x. Quand x tend vers 0, x inférieur de 0. Égale limite quand x tend vers 0, x inférieur de 0, la limite à gauche, c'est h de x. h de x c'est moins 3x plus 1, x fois x moins 2. Égale, là on va نعوض maintenant, chaque fois ça va x tend vers 0. إذا moins 3 fois 0 plus 1 sur 0 fois 0 moins 2. Alors x 0, moins 3 fois 0 c'est 0, plus 1 c'est 1. 0 moins 2 c'est moins 2, on doit 0, c'est 0. Donc c'est une forme indéterminée. عطاتني 0 لتحت، شنو خصني نمشي ندير؟ شكون اللي تسبب في هذا الزيرو؟ هذا المقام خصني نمشي ندرس الإشارة ديال هذا المقام. هذا المقام ماشي توجور بوزيتيف، ما كاينش السيكنال، ما كاينش غاسي، ماشي توجور بوزيتيف ماشي توجور نيجاتيف، نمشي ندرس الإشارة ديالو، بحال اللي درنا قبيله. أي حاجة كنبغي ندرس الإشارة ديالها نحلها كمعادلة. x عامل x moins 2 حلها كمعادلة. أي حاجة كنبغي ندرس الإشارة ديالها نحلها كمعادلة. إذا هذه يعني جداء، إذا x كتساوي 0 و x moins 2 كتساوي 0. يعني x كتساوي 2. عندها جوج الحلول، x كتساوي 0 x كتساوي 2. إذا كاينين جوج ديال الحلول. إذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ نديرو لاطاب دو سين. الشيء اللي غنشرطيه هاد المعادلة هادي اللي غنشرطيها. هذه الانشطة عبارة عن حدودية من الدرجة الثانية، معادلة من الدرجة الثانية. x fois x c'est x au carré، x fois moins 2. ولا شنو نديرو لما بدلتش المعادلة من الدرجة الثانية باش نديرو الحلين عكس إشارة أ إشارة أ إشارة أ. شنو تقدر دير؟ تقدر دير 3 لين. دير 3 لين. إذا x ندير هاد اكس هذا اكس من مولا الانفيني حتى بلس لانفيني. مثلا الحلول عندي 0 2 اذا 0 هو الاولاني جوج. السطر الاولاني ندير فيه اكس، السطر الثاني ندير فيه اكس موان 2 جداء. مثلا عندي جوج اشياء مضروبه بعضياتهم، اكس مضروبه في اكس موان 2. اذا اكس والثانيه غادي ندير فيها اكس موان 2 والثالث ندير فيه جداء اكس عامل لاكس موان 2. ده الجداء. إذا 0 الحل ديال إكس. إذا كان واحد فيهم كيساوي 0، إذا كان واحد فيهم كيساوي 0، ألوغ جداء كيساوي 0. إكس موان 2، ها هي إكس موان 2. شنو هو الحل ديالها؟ ها هو إكس كتساوي جوج. إذا هي جوج. إكس موان 2 0 الحل ديالها. إكس موان 2 كتساوي 0. إكس موان 2 كتساوي 0. quand x égale à 2. quand x égale à 2. إذا إلا كانت x moins 2 كتساوي 0 هذه كاينة في الجداء، إذا هذه غادي تكون كتساوي 0. هذه عبارة عن حدودية من الدرجة الأولى. شنو كنديرو؟ عكس إشارة أ، ملي كنوصل للزيرو كتولي إشارة أ. شحال هو العدد أ؟ هو واحد. بحال عندك واحد x إشارته بوزيتيف، عكس إشارته إذا نيجاتيف. وصلت للزيرو كتولي بوزيتيف بوزيتيف. هنا العدد أ هو واحد، إذا بوزيتيف العكس ديالها سي نيجاتيف. مازال وصلت للزيرو نيجاتيف. وصلت للزيرو ولات بوزيتيف. دابا فين عندي الجداء؟ النيجاتيف والنيجاتيف سي بوزيتيف. بوزيتيف والنيجاتيف سي نيجاتيف. بوزيتيف بوزيتيف سي بوزيتيف. إذا حنا لقينا جدول الإشارة لاطاب دو سين ديال هذا المقام إكس مضروبة في إكس موان 2، إكس مضروبة في إكس موان 2. إلا بوزيتيف في هذا المجال، بوزيتيف في هذا المجال، ونيجاتيف في هذا المجال. صافي دابا نشوفو حنا غير السطر الثالث، السطر الأول والسطر الثاني كان هي الواسطة باش نلقى هذا، باش نلقى هذا فهذا يعطيني هذا، هذا فهذا يعطيني هذا.
اوكي اذا الصف اذا ماشي توجور بوزيتيف ماشي توجور نيجاتيف بوزيتيف في هذا المجال ونيجاتيف في هذا المجال دابا حنا شنو غادي نمشيو نديرو اكس طون فيغ زيرو يعني في هذه البلاصه هذه اكس طون فيغ زيرو اكس طون فيغ زيرو ولكن اكس صغر من زيرو اكس اصغر من زيرو هي يعني هاد الجهه كون كانت اكس اكبر من زيرو غادي نشوف هاد الجهه اكس اصغر من زيرو هي هاد البلاصه هي هاد البلاصه كي داير اكس كي داير المقام كي داير بوزيتيف المقام راه بوزيتيف الا كانت اكس اصغر من زيرو المقام كي داير راه بوزيتيف اذا هاد الزيرو هذا هو زيرو بلس ولا زيرو موان زيرو بلس اذا دابا لا ليميت الوغ la limite x tend vers 0, x inférieur de 0, de h de x égale à quoi 1 sur 0 plus. C'est 0 positif. 1 sur 0 plus. 1 sur 0 plus, c'est plus l'infini. D'abord, on va chercher la limite quand x tend vers 0, ولكن à droite. La limite h de x, quand x tend vers 0, x supérieur de 0. شحال كتساوي؟ راه نفسها نفس الشيء، إلا مشيتي عوضتي بزيرو غادي تلقى واحد على زيرو، غتمشي تدرس الإشارة ديال الزيرو، زيرو بلس ولا زيرو موان، يعني تدرس الإشارة ديال المقام. فين هو إكس دابا هاد المرة غادي تكون عندي إكس كبر من زيرو، ها هي إكس كبر من زيرو، ها هي زيرو، فين عندي إكس كبر من زيرو؟ إذا هاد الجهة كي داير المقام؟ المقام نيجاتيف. إذا هاد الزيرو هذاك غادي يكون زيرو موان، إذا تساوي لنا واحد على زيرو موان. واحد على زيرو موان هي شحال؟ هي موان انفيني. إلا قسمت عدد على زيرو موان، قسمت عدد موجب على زيرو موان، غتعطيني موان انفيني. شي حاجة نقسم على زيرو تعطيني الانفيني. خاصك دابا تشوفي واش الموجب على الموجب ولا السالب على السالب. عدد الموجب على زيرو موان سي موان انفيني. إذا أنا صوب جوج ديال لي ليميت. ليميت كون إكس تون فيغ زيرو موان وليميت كون إكس تون فيغ زيرو بلس كيكونوا متشابهين. صافي زيرو بلس و زيرو موان كيكونوا متشابهين نفس خاصك تدرس الإشارة ديال داك الزيرو اترافيغ هاد لاباري. اوكي دابا غادي نمشي نشوف ليميت نستمروا دابا نمسح هاد الفوقاني غنشوف هاد المره لا ليميت ديال h de x quand x tend vers 2 à gauche c'est la limite quand x tend vers 2 x inférieur à 2 h de x, je connais h de x, il y a moins 3x plus 1 sur x moins 2. Normalement, x par 2, c'est moins 3 fois 2 plus 1 sur 2 fois 2 moins 2. Moins 3 fois 2, c'est moins 6 plus 1, c'est moins 5. 2 moins 2, c'est 0, 0 fois 2, c'est 0. Et dans la forme indéterminée. Ça y est, maintenant, 0 le test. باش ندرس الاشاره ديال هذا هو ديجا عندي متوفر ما نمشيش نعاود لاطاب ديجا عندي الاشاره ديالو يلاه شنو غادي تشوف عندي اكس طون فيغ 2 اكس صغر من 2 ها هي 2 ياك اكس صغر منها اذا لينا بلاصه واش هاد الجهه ولا هاد الجهه باينه هاد الجهه اكس صغر اكس اصغر اغوش اكس صغر من 2 كي داير المقام نيجاتيف اذا كي داير الزيرو سي زيرو موان إذا هنا غادي نقولو d'après la part la part de signe limite ديال h de x quand x tend vers 2 x صغر من 2 شحال تعطينا ناقص 5 على قلنا شحال هاد الزيرو كي داير هاد الزيرو راه زيرو موان حيت x صغر من 2 زيرو موان وناقص 5 على زيرو موان عدد سالب مقسوم على 0 موان اللي هو السالب السالب على السالب موجب اذا ناقص 5 على 0 موان سي بلوس لانفيني وكذلك حداها تحت منها لا ليميت ديال h de x quand x tend vers 2 à droite x tend vers 2 à droite هاد المره لا سيزيام ليميت سادس ليميت هذه السادسه شنو كتعطيني كذا كتعطيني ناقص 5 ليميت ولكن واش زيرو موان ولا زيرو بلس اذا اكس كبر من جوج فين ها هي جوج اكس كبر من جوج هنا كي داير المقام ها هو المقام كي داير المقام بوزيتيف
اذا هذاك الزيرو تحتاني غادي يكون زيرو بلس وناقص 5 اللي هي سالبه نقسم على زيرو بلس اللي هي موجبه اذا غتعطيني موان انفيني. فوالا اذا حنا صوبنا 6 ديال الليميتات، حسبنا دي دو اش، شفنا لي بورن شحال من بورن شحال من محد عندي، لي بورن من المحدات ديال مجموعه التعريف، من مجموعه التعريف كتعرف شحال من ليميت غادي تحسب. شفنا لي بورن وحسبنا كاع لي ليميت ديال الداله في هذوك لي بورن. اوكي اذا نتمنى تعاودوا هاد التمارين كاملين تري امبورطون، اللي تعاود ما تخدمش تمارين كثيره، عاود هاد التمارين فهمهم بزاف وخذ لي زاسوس وصافي، وكون على يقين بان التمارين اللي غادي تصادف غادي تخدم اكيد. اوكي يعني مابقاش في لا كونتيتي، ما تخدمش كثير، بقات في لا كاليتي، تفهم تخدم وتفهم. الا فهمتي صافي لا بروشين فوا كتصادف في التمرين مشابه التفاهم غادي تجاوب بطبيعه الحال. الله يسخركم.